كيمشيو وكيعافطوا ثاني. نرجعوا شوية اللور، فاش كان فيليب كيقلب على شي مساعد باش يقابلو، كيكونوا بزاف ديال الناس تقدموا لهذه الخدمه، وهذه ميكالي هي المساعدة ديالو اللي غادي تقابل مع هاد الناس. كيبداو يدوزوا فيهم، فيليب ما كيعجبو حتى شي واحد منهم. وفي هذه اللحظة دريس كيكون برا جاه الملل، وقف كيتمنظر، ضرب على واحد البيضات ديال الذهب وقرر باش يسرق وحده منهم. كتوصل نوبته، كيدخل عندهم وكيقول لهم بلي انا ما مهتمش لهذا الشيء، بغيتكم غير تسنيو ليا في الورقة اللي كيبان فيها بلي راه تقدم الخدمة عنده باش ياخذ فلوس ديال الاعانة الاجتماعية. فيليب كيرفض يعطيها ليه، ولكن كيعجبو حيت دمو خفيف وكيخلقها من والو، وكيقول لي اجي غدا نوقعها لك. خونا كيخرج فرحان وكيرجع لدارهم اللي ما شافها 6 شهور هذه، اللي كتكون كبيرة بزاف لدرجة ما كيدخلش. كيبقى يتسنى في موتجي وكيشوف خوه نازل من واحد الطوموبيل وكيعرفوا باللي خدام مع التجار المخدرات. من بعد كنشوفوا موجات عنده وكيجبد لها واحد البيضة باش يتصالح معاها، ولكن هي كتكون كاعيه عليه حيت عمره سول فيهم وكيكون ماشي تلهي، وكيبغي يعاود ليها وكيتنادم معها الحال وكيدير بالناقص. كينوض.